السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا جينيسيس 2013 جي دي اي. طبعا مشوا عندهم مشكلة في الرشاشات، مشوا لواحد كهربائي قال لهم عنده مشكلة في الرشاشات، مشى الراجل نظف الرشاشات امورهم تمام، بعدين داروا كمبيوتر قالوا له الرشاش رقم 6 مضروب، ومشى غيره ب 450 جنيه، الرشاش متاعها حبس، السيارة قاعدة تفضفض. به جاد حطيت جهاز الكمبيوتر، طلع لي كود حنكتبه لكم توا، يطلع لي اهو بومبتشي القدامية هي. طب فكينا منها، فكينا عليها من هنا، هذا مكانها، فكينا عليها من الجهة هذه، وتفك السبينة متاعها، وتفك هذه، وتفك زلط ضوات 10، واحد من هنا واحد من هنا، وتدير لها تنشيط. علاش دير لها تنشيط؟ مرات من البنزينة اللي صايرتنا هذه تتمسخ، وصايرت لي من قبل وتلفست الكود. وطبعا البومب هذه مش رخيص، يعني يوصل طبعا لحقها من 600 800 جنيه، الضغط متاعها يوصل ل 50 بار، هذا للعلم. طبعا السيارة لو هذا ما مشاش مع التنشيط حنتبع معكم، حننشطوا الفالف، هي السولينويد فالف هواء بالبطارية تتنشط، ما مشيتش حالها حننظفوا هذه كاملة، وإن شاء الله نلقاها مسخة تتنظف وتمشي أمورها. حبينا نضيف لكم معلومة هذه، لأن الجي دي اي مش كل يوم تجينا واحدة زي هيك، وهي قليل النادر ما تفسد البومبة هي، لأن هي أصلا تتنظف، والداخل عبارة عن مولات، وحنوريها لكم إن شاء الله في الفيديو اللي بعده. تنسوش تدعمونا صفحتنا اليوتيوب والفيسبوك، وبارك الله فيكم، حياكم الله.